جاسم مثل الورد 13 سنة عمره. اريد انشدكم وقلبي تلوى يا شبان ما شفتوا لسلوى، والله السلوى من عندي وليد طلع توه. من عندي وليد طلع توه ويا نلقاه دلوني يا شبان، والله ان كانكم ما تعرفوا انا نطيكم وصف والوصف حفظوه، يلاقيكم عسل وانتم تلاقوه. شنو سيدتي وصفه؟ اولهن عيونه وساح الوان. والله ان كانكم ما تعرفوا انا نطيعكم وصف والوصف حفظوه، يلاقيكم عسل وانتم تلاقوه، اولين عيونه وساح الوان. اولين عيونه وساح حلوات وحلو طول ولا الزام العلامة. مات الولد شو قلبي لك من اثار الولد مات يا يمه. هذا الولد الحنين من يطلع قبل لا يطلع للعمل يشبق امه لصدره يشمها، يقوم ايش تردين ايش تامرين يا يمه؟ تقول لبس ابيض وتو طلع عني وقبل ما يطلع الصدر حضني، قلولي مات الولد شو قلبي لجمني. يما ربيته بدي وكبرت ويا ذاك الدلال دلليته، انا محصولي راح وما حظيته يا الولد يمه. راح اقرا هذا البيت واسالكم الدعاء. زينب سلام الله عليها التقت هي ومحمد ابو جاسم. دق الباب محمد، تدري النسوان وتنعى قاعدين على التراب، زين العابدين قاعد، العليله قاعدة، سكينة رباب ليلى كلها تلطم وتنعى. لقيت لي رواية انا من ردوا للمدينة 3 ايام زين العابدين قال لهن لا وحده تطبخ بعد ابد، اريد بس تنعن وتبشن، انا اطبخ لكن. زين العابدين معصوم سوون تعازي عن الحسين لابوه و3 ايام ابشن فاتحة، يعني 3 ايام وانا اطبخ. زين العابدين ايش عبالك انت هذا الطبخ والهذا هذا كله روايات عندنا بالوقت ما يسال تفصيله. يقول قعدت زينب وقامت تنعمر ومهضومه، فاقد 4 ولاد ترى هي واخوتها. شوية زين العابدين قاعد دقت الباب، لان هذا ابو جاسم محمد سلام الله عليه. فتح الباب حتى تبكون صدق اهل الغيرة والحمية. فتح الباب قال له عمي زين العابدين ابوك الحسين وين؟ شو جيت وحدك انت واهلك وعائلتك؟ هاي النسوان كلهن الغربة لبسن ليلى وكذا لبسن عبي، بس وحده ظلت لا يعبر. شال راسه محمد قال عمي زين العابدين هاي المرة اللي شعرها ابيض وما لابسه عباها منو؟ شالت راسه قالت محمد ابو جاسم. شو القصة؟ ما عرفتنا. الله أكبر. قال هذا الصوت أعرفه أنا. قال هذا مو زينب صوتها، زينب الهاشمية مو؟ قالت له لا يا أخوي، زينب المزبية. قل له حقك يا أخوي ما عرفتني، لأن المصايب بدلتني، نزلت على عيوني وعمتني. بعد شو قلوبكم بهذا البيت؟ قعدوا سوا اخت واخو، صار العتاب. تدري تداولت الاخت، الله يقول قعدت قامت تعتب وياه وكذا. شار راسه محمد قال زينب لا هسه ما قلت اخوي، كل ابو جاسم ها محمد شنو زعلانه؟ قالت له اي زعلانه. قالت ليش غير تقولون اخويا غير انا خيج؟ قالت له لا. تقل على شاطل على.